ومن عناية الإسلام بالكبار الأمر بالتخفيف عنهم. قال صلى الله عليه وسلم: من أما الناس فليتجوز فإن خلفه الضعيف والكبير وذا الحاجة. والتواضع للكبير من أخلاق البشير النذير. فحين دخل النبي صلى الله عليه وسلم المسجد أتاه أبو بكر رضي الله عنه بأبيه، فلما رآه صلى الله عليه وسلم قال: هلا تركت الشيخ في بيته حتى أكون أنا آتيه فيه. وأحق الناس بالإجلال من الكبار هما الوالدان، فحقهم أوجب والتفريط في جنبهم أقبح. قال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. قال المفسرون: نهي عن أذاهما في الكبر، وإن كان منهيا عنه على كل حال، لأن حالة الكبر يظهر منهما ما يسجر ويؤذي ويكثر خدمتهما. قال صلى الله عليه وسلم: رغم أنف ثم رغم أنف ثم رغم أنف. قيل: من يا رسول الله؟ قال: من أدرك أبويه عند الكبر أحدهما أو كليهما فلم يدخل الجنة.